عبد الصمد اللي دخل احتياطي في المباراة الماضية اليوم يدخل في التشكيل الاستثنائي لفريق اتحاد طنجة. تلعب قوة صرح الراسية. فعل سيبوفيتش اكيد انا سيبوفيتش المدافع اللي تحدثت عليه وقلت بانه يبقى من الاسماء اللي فرضت حضورها بشكل واضح. الاسماء الاجنبيه بالنسبه لمباريات بطوله هذا الموسم في حدود دقيقه 15 يتمكن من اهداف فريق اتحاد طنجة الهدف الاول في هذه المقابله. شعل سيبوفيتش في مدرجات اكيد جماهير فريق اتحاد طنجة، وشعل المقابله التي من المنتظر ان نتابع فيها صراع كبير بعد هذا الهدف الذي سيحرك فريق الرجاء الرياضي من اجل العوده للنتيجه وتبعا الاعاده كي يتمكن من تسجيل الهدف. سيبوفيتش وحيدا يحلق بين نسور فريق الرجاء الرياضي ويتمكن من تسجيل الهدف الاول لفائده فريق الرجاء الرياضي. تابعوا التحيه والفرحه للجماهير الطنجاويه اليوم تحج باعداد كبيره هنا لمدينه ضروي. كيفضل الاختراق في خط الوسط لنادي تكيه شبيله. خطيره لفائده فريق اتحاد طنجة. البحث عن التسديد شبيله. نجم فريق اتحاد طنجة يتمكن من توجيه الضربة القاضية الثانية لفريق الرجاء الرياضي أمام استغراب أنصار الخضر. أقول أمام استغراب أنصار الخضر، هدفين دون مقابل في الجهة المقابلة. الاحتفالية من جانب جماهير فريق اتحاد طنجة. تابعوا لإعادة لعبت بطريقة جميلة. تحدث على هذا اللاعب في المقابلة الأخيرة ضد فريق المولودية الوجدية، قلت بأنه لاعب سيكون من الأسماء. كتمشي للجهة اليسرى، عبد الكبير الوادي غيبحث على اختراق هذه التمريره الشميله تكيه. كره في مساحه عمليات ومحاوله خطيره مطالبه بجزاء. ركله جزاء لفريق الرجاء واخيرا ياتي العمل. اذا ركله جزاء يشير من خلال الحكم ذاكره اكيد ما كاينش هناك احتجاج، وكيبان بانه الحكم كيبان من خلال رده الفعل. تابعوا واش كان القرار ديالو سليم بالفعل. واضحه اليد مبسوطه والكره كانت في اتجاه الشباك. اقولها بانه القرار ديال الحكم كان قرار سليم 100%. اذا تحسب هذه ذاكره الذات. اذا ركله جزاء بوخريس ما كانش كيتوقع هذا التسديده المفاجئه. الان كيمنح اكيد فرصه للفريق الاخضر على الاقل انه يقلص الفارق مع نهايه الجوله الاولى. شحوح الاختصاصي في تنفيذ الكره الثابته، كره العوده للمباراه، تقول كره العوده للمقابله على الاقل انه يخرج في فريق النقطه. شحوح خطيره جول. الرياضي احمد شحوح يعيد الابتسامه والفرحه لمدرجات المكانه، يعيد الاحتفاليه لمدرجات فريق الرجاء الرياضي بعد البدايه التي لم تكن متوقعه من جانب فريق الرجاء بسبب الهدفين اللي وقعهم فريق اتحاد طنجة. لكن في حدود الدقيقه 45 كيتمكن فريق الرجاء الرياضي من تقليص الفارق وكتصبح النتيجه هدفين مقابل واحد. مباراه اكيد غتشد صراع كبير وغتشد